هي الدار، كاين زوج بيوت وكوزينه. فيها بركة. الحمد لله. عندك مشكل صغير لازم ما يهمني حتى مشكل، يهموني الجيران. الجيران ما شاء الله. اني نقولك لازم نصارحك، عندك مشكل صغير مع بيت الراحة، بيت الراحة فيها fuite. تتسجل، سقسيني على الجيران. الجيران ما شاء الله، ما عندك ما تقول، زيد ميز الدار وان شاء الله نتكلوا على ربي. اليوم الحمد لله الدار عجباتك. الحمد لله. بصح كاينه حاجة لازم نقول لك عليها اخويا. بلا ما تقول لي، couloir شوية ضيق بصح normal نوسعوا يا خويا، نوسعوا. اسمح لي خليني نفهمك، ماشي ال couloir، كاينه حاجة plus importante. خلاص فهمتك. اكثر على ال potager يا خويا العزيز، عم بالي بلي معوج شوية بصح شوف نضربوا بال faïence. ودي ماشي ال potager وماشي ال couloir، كاينه حاجة اكثر منهم في زوج. chambre. خليني نفهم. les chambres normal خو، les chambres نوسعوهم، نكسروا الحيوط، نكسر كسر كسر. يا خليني نفهمك، يا خليني نهضر، كاينه حاجة. راك حاب تدور عليا انت دوكا، فهمتك. هذه هي الحاجة. شوف انا نشري خويا، انا نشري وما على بالي بحتى حاجة. هيا شوف، السلام عليكم خويا، كلشي مبروك علينا، السلام عليكم. مش فاهم انايا، انا راني حاب نحكي له على الجيران باللي ماشي ملاح، هو يحكي لي على ال potager وال couloir وال faïence. ربي يسهل عليه، ياكلوه الجيران. بكري بالبركة خويا. غدوه ان شاء الله. على ربي ان شاء الله. شنو هي؟ ما تخممش، العياط هذا تاع الجيران، احنا هاد الجيران هكذا دايما فيها حيوية، ينقوا يغسلوا يمسحوا الحومه كاع. l'ambiance. l'ambiance. هذه الدار نحوس عليها. الحمد لله. الزمان قلت شي الجار قبل الدار. الله غير بارك الله فيك. اليوم وكيما قلت لك هادو ما غير كيما سبقتهم، تما ما تكسرش كاع راسك، حالة راهي نقية. العياط هذا وشنو؟ هادي ودي هادو اصحاب ال parking كل يوم يتضاربوا يا خويا، كل يوم انا ما دبسه. يهمنيش، انا نغلق طاقتي وربي يسهل عليهم. بكري. او جاري العزيز نعاونوك، اعطيني شي جاري العزيز. واش بك هذا؟ حنا الجيران رانا لهنا، حنا اللي نعاونوك. ما نمشي نجار. جاري لو تجي تفطر عندي. او لا جي تفطر عندي. والله غير شفتوني. اليوم فاتح. بكري. ايه جايك صباح عليه، صباح عليه. الو جاري العزيز. صباح الخير، واش راك جاي لاباس؟ والله غير صبحت النور، راك خلاني كي حبقني ثلاثة على وجهك. تقجمة جاري، امانه مفتاح دار دارك. خسارة عليك يا جاري، المفتاح هذا وامانه. هيا تهلا في روحك. هيا ربي يعاونك. جاري ما نخافش عليك، راك تريح كوكوني. اليوم انا شفت الكود ده، ما الكود تاع الويفي عندي. بكري. جار بعثوني ليك. واش كاين غير الخير؟ قالوا لي غير تران الطوروبي. ايه عندي. توصلني المراة تولد. ما حومه تسكن؟ حومه اللي مليح. ايه معليش راني جاي، راني جاي. هاي هاي. اليوم السلام عليكم جاري، عندي المراة شوية مريضه، بدينا السبيطار اذا حبيت. ما نقدر يا اخو، كاين ماتش تاع الرياض. لا لا لا. شكون المريضة؟ شنو قدامنا؟ هذيك المصفارة اللي كنا نتلاقى بها الدور وجهها، خليها تدخل تفضل. هما كريستيانو. كريستيانو خويا. بكري. اي معنى تبهدايا بهدلتني مع الجيران. ما كان حتى واحد يما. روحي الله يعطيك غمه ان شاء الله. اليوم هاد الجيران شفتك والله ما تحشموا. تذاك شفتك ما نهضر مع باباك، معليش. بكري. راه واحد القعدة شعبية نقول لك عرس خلوي، عمي مرة راني نقول لك خلوانه يا زاهيه مالا. والله غير خلوانه. والله خسارة كنت في السينما تاع الميسي يا خويا، رعطيتها. انا شفت جانيتو من دوشك. السلام عليكم. جاري. جاري عزيز، واش راك؟ وين مسهل هذاك عند البلاد؟ نرحل. ترحل؟ وين جاري؟ وتخلينا وحدنا. واش ندير مشتوم؟ غتوحشكم. الله يتوحشوك يا جاري. غنولي ونجي نشوفكم. زورنا زورنا. نحي من يدك، حنا نعاونوك جاري، روح. يوم. واش هو وين بيها بالكرامه؟ انت هذيك تقراش الجاره وحنا رحل نحن نعاونو. راك تعرف غير ترفدولو. نرفد شنو العقلية هذه؟ باينة الحكاية، انا جات طفله. يا طفله يا زينب، يا زينب، على جالك نرفد كرتون، نرفد غزانه، باباك نرفدو، جدك مانك واحد من كتب كاين. يا زينب تروحي وتخليني على يا زينب. هذيك المصفارة اختك منها قبل ما نتلاقى بها دور راجل. هاي نرفدوك حيانا على بالك. شوية. تطق عند الباب، خلينا نطق شوية. تاخرج سامع. فرحان وهذا شكون تالب يا راس البلوطه؟ شكون تالب؟ عاود عاود. ما نقدرش. شكون اللي فريتها؟ حلو العقل يا رزق.